الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم
إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون
الذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إن رحمة الله قريب من المحسنين دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم عن الحمد لله رب العالمين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد بعدد ما خلق في البحار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد محمد قدر کی اخلاق اور مزید پر عطا فرماوے اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم عليه یا الہ العالمین یا ارحم الراحمین اے مالک و مولا اے میٹھے رمضان شریف کے اندر یکم طلاب کے آج ستائی راستہ اے اللہ میری رضا دی خاطر تیری محبت جا کے اس میرے بیٹے نے قرآن پاک کا ختم مکمل کیتا ہے اپنی بارگاہ کے اندر قبول کے منظور فرما اے اللہ میرا نوجوانوں نے بزرگوں نے مل کے الحمدللہ کئیاں نے اور ایسے بیٹھے جو بزرگ بھی نوجوان جو ٹیم لے آ کے نماز تراویح کے اندر قرآن پاک کی سنتے رہے اللہ رب العالمین ان سب کی حاضری اپنی بارگاہ کے اندر قبول کے منظور فرما اے اللہ میٹھے رمضان دیا برکتوں دے صدقے سونے قرآن دیا برکتوں دے صدقے یہ جڑی سوئی جماعت تیرے گھر میں آئی بیٹھی ہے تیرے گھر کی رونق بڑھائی بیٹھی ہے میرا مولا کی نظر سارے دے گھروں کو آباد و شاد جا فرما اے اللہ یہ نیک حاجتہ نیک مرادہ سب لیا پورا جا فرما میرا مولا جنہ جو پریشان حالت ہے انہاں دی پریشانی دور فرما جو بیمار ہیں گھر میں اسپتال میں میرا مولا انہاں نو صحت یابی تے تندرستی عطا فرما مولا جڑے بے اولاد ہیں انہاں نو نیک نرینہ اولاد عطا فرما اے اللہ تیرے قرضدار ہیں انہاں دے قرض دور جا فرما قرض دے وچ آسانی عطا فرما اے اللہ جنہاں نو اولاد دتی ہے پیو باپ دی فرما بردار تے نیک صالحات جا بنا اور حضور علیہ السلام کی سچی تے پکی خدا جا بنا اے اللہ اہل محلہ اہل علاقے ملک پاکستان تمام عالم اسلام دی خیر جا فرما اے اللہ کشمیر برما فلسطین بالخصوص قبلہ اول کی حفاظت فرما اے اللہ قبلہ اول کی حفاظت فرما الہی کسی کو آسرا کسی بات کا مولا ہمیں آسرا ہے تیری ذات کا الہی تو آسان کلی مشکلات تو فعل محمد علیہ السلام وصلی اللہ تعالی علی محمد برحمتک یا ارحم الراحمین لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم